السلام عليكم. اليوم جبت لكم وصفة اللي عندها البرود في الوالدة، اللي باغية ترفد وعندها البرود في الوالدة، اللي عندها شحال وهي باغية ترفد وما رفدتش. شوفي اختي شي ديري، عندك ديري كمية من الزعتر، ديري شوية كمية من الزعتر في كاسرونة، شليها وغليها كي تجي كالعادة الشهرية. النهار الاول ابدي تشربي فيها، عندك كاس الصباح وكاس العشيه، مده 6 ايام تاع الغسله وانتي تشربي فيها باذن الله راح تقلع لك البرده. انا هذه الوصفه كل ما نبغي نرفد نشربها. البرده اللي يكون عندها البرده في الوالده تاعها تريح، واللي تكون عندها انفيكسيون تريح. هذا الزعتر جبلي تاع الغابه، تسيبوه يتباع عند العطار اللي يبيع لي زيبيس، اللي يبيع راس الحانوت الحرور. تروحي عنده تقول له اعطيني الزعتر، تقول له اعطيني قيس 10,000، يعطيك قيس 10,000. اغسلي وشربي ودفي روحك. بالاحسن كي تجيك الغسله دفي روحك وتوضي بالمحامي، بالاحسن توضي بالمحامي. ودعوه خير ان شاء الله. واللي محرومه ان شاء الله ربي يرزقها، واللي باغيه ذريه ربي يرزقها، واللي ما عندها ان شاء الله ربي يعمر احجرها. انا هذه الوصفه مجربه من عندي وما عنديش بزاف من اللي درتها، ودروك راني حامل، راه عندي 3 اشهر. ادعوا لي ان شاء الله ربي يثبتني ويكمل لي حملي.